السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك كما قلت لكم في الانتروداكسيون في هذا الفيديو ان شاء الله بحول الله غنخدموا لي فيغور دو ستيل وغندير لكم واحد التمرين تطبيقي في القصص بثلاثه. فاللي خصك تعرف ان عندكم اربعه ديال لي فيغور دانالوجي، اربعه لي كلاس ديال لي فيغور. عندكم لي فيغور دانالوجي اللي هما لي فيغور المقارنه، لي فيغور دو رومبلاسمون سبستيتيسيون هما لي فيغور ديال الاستبدال، كنبدلوا كلمه بكلمه باش نخلقوا واحد المعنى معين. لي فيغور دوبوزيسيون هما ديال التضاد، لي فيغور دانسيستانس هما ديال التاكيد، امبليفيكاسيون تضخيم، اتونياسيون التخفيف. ان شاء الله بحول الله غنشوفوا كل وحده على حده. بيان لي فيغور دانالوجي قلنا هما ديال المقارنه. عندكم لا كومباريزون، لا ميتافور ولا بيرسونيفيكاسيون. La comparaison كنديروا ان رابور انالوجيك ما بين دو زيليمون اون اوتيليزون ان اوتي دو كومباريزون، يعني كندير واحد الوجه ديال المقارنه ما بين عنصران، ما بين شيئان، ما بين شخصان باستعمال واحد الاداه ديال التشبيه. عندكم بزاف ديال الادوات التشبيه هنا بعض الامثله. سون سورير اي باغي ا ليكلا دو سوليل، يعني الضحكه ديالو تشبه الشعاع او النور ديال الشمس. جو في ليكول كون في لو موفي انفون، يعني كنت كنهرب من المدرسه كما كيدير هذاك كالطفل الكسول او كالطفل اللي ما مزيانش. il ressemble à un ange، انه يشبه الملاك، يعني من ناحيه الجمال ديالو. فالوغ كون فوي هنا كاملين درنا دي رابور انالوجيك باستعمال واحد الادوات ديال التشبيه. فلا كومباريزون ساهل، اللي خاص تعرف في لا كومباريزون انه الادوات اللي عندكم هذا العام كاين بزاف الادوات ديال التشبيه. من الادوات ان شاء الله بحاول اللي عندكم هذا العام هما هادو. عندكم كوم، بلوس كو، موان كو، لو فيرب سومبلي و ريسومبلي، والعباره ديال اون بلوس دير، اون ديغي، اون نو دي. هادو هما اللي عندكم في الريجيونال ان شاء الله بحال كاين بزاف، كاينه بحال تيل، كاين العباره ديال ايدونتيك، باغي، سامبلابل، كاين لي زيكسبرسيون باسي بور، افوار لير. مي ان شاء الله هادشي كامل ما عندكش، اللي تركز عليهم ان شاء الله بحول الله هما هادو اللي غيكونوا عندك. بيان لا ميتافور اسهل فيغور دو ستيل في التعريف، ولكن اصعبهم باش تجبدها. بارفوا كتكون صعيبه باش تجبد لا ميتافور. لا ميتافور سي اون كومباريزون ولكن بدون اداه تشبيه، هي تشبيه بدون استعمال اداه ديال التشبيه. فهنا لا في ايت ان فواياج بلان دافونتور، الحياه هي واحد السفر مليء بالمغامرات. ما قالش لا في اي كوم ان فواياج بلان دافونتور، فهنا شبهت لا في بان فواياج بلا ما نستعمل اداه تشبيه. سيت اوم دافير ايت ان روكا، هذا رجل الاعمال عباره عن قرش، هو قرش، شبهته بقرش كذلك بلا ما نستعمل اداه تشبيه. كيل بوتي سيت ان اونج، هنا كذلك لاحظتوا قبيله شبهت هذاك السيد ولا ذاك الشخص المعين بان نونج باستعمال ريسومبلي، هنا نيشان شبهته بان نونج بلا ما نستعمل ان اوتي دو كومباريزون. فهذه اللي كنسميوها لا ميتافور. لا بيرسونيفيكاسيون هي التشخيص، كنعطيو خاصيه الحياه، خاصيه الانسان كنعطيوها للجماد. بيان اولا الاوبجي اولا بارفو ميم حتى الحيوان. لو فون اورلي سو لي بورت، الريح ما يمكنش يصرخ، الصراخ نورمالمون خاصيه انسانيه، خاصيه يدير شي حاجه اللي فيها الحياه. فملي قلنا لو فون اورلي، لو فيرب اورلي ملي تلاقى مع كلمه لو فون عطانا بيرسونيفيكاسيون. لو جاردان دورمي اونكور، الجرده ما يمكنش تنعس، هذه كاينه في اونتيغون. فلو فيرب دورمي ملي تلاقى مع كلمه الجرده عطانا لو سونس دو بيرسونيفيكاسيون. لي زيدي دونسي دون ما تيت، الافكار ترقص في راسي. باغ اكزومبل وجدتي الامتحان ولكن نهار الامتحان تخربقتي وهذه فاصبحت الافكار ترقص في راسك. فالرقص نورمالمون خاصيه انسانيه. لو فيرب دونسي ملي تلاقانا مع كلمه ايدي عطانا واحد لا بيرسونيفيكاسيون. فجو بونس دو ملي فيغور دانالوجي راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. كومباريزون تشبيه باستعمال اداه تشبيه، لا ميتافور تشبيه بدون استعمال اداه تشبيه، ولا بيرسونيفيكاسيون هي التشخيص، كنعطيو خاصيه الحياه، خاصيه الانسان، الجماد. لي فيغور دوبوزيسيون هما ديال التضاد. لوكسيمور هي ملي كيكون عندك في الجمله جوج كلمات متضادين ومتلاصقين. باغ اكزومبل لو سولي نوار، نورمالمون الشمس كتميز بالخاصيه ديال البياض بالخاصيه ديال النور، فهنا لو سولي نوار عطاتنا واحد لو سونس ديال التضاد، فقلنا سي اون سي ان اوكسيمور. لي مور فيفان الاحياء الاموات. لو فويون افوغل بحال اللي عندنا في لاباطا ميرفي حتى هذه اوكسيمور. لي بوفغ ريش الفقراء الاغنياء اوكسيمور. فكما كتلاحظوا الاوكسيمور هما جوج كلمات متضادين مي متلاصقين. لونتيتيز بحال لوكسيمور، غير لونتيتيز دوك الكلمات المتضادين خاص يكونوا متفارقين. بروميير اكزامبل، اون فولون تو غانيي جي تو بيردو. سمحوا لي انا ماشي فولون اللي خصني ندير، سي غانيي. اون فولون تو غانيي جي تو بيردو، بغيت نربح كل شيء صدقت خسرت كل شيء. فلو فيرب بيردر مع لو فيرب غانيي متضادين. il n'a pas d'amis mais pas d'ennemis non plus، ما عندوش اصدقاء ولكن ما عندوش حتى الاعداء. فامي وانمي كلمات متضادين ولكن جاو متفارقين في الجمله. زازي se tient de grands discours avec sa petite voix intérieure. grand مع petite كلمات متضادين ولكن متفارقين. لوكسيمور كلمات متضادين ولكن متلاصقين. لونتي فراز هي ملي تنقولوا الضد ديال المعنى بدافع استهزائي اللي كيكون فيها ليغوني. في لي طوناليتي ولا ريجستر ليتيرير ليغوني هي اللي كيكون فيها واحد الاستهزاء، وداك الاستهزاء تيتخلق لنا من التضاد مع الواقع. باغ اكزومبل الجمله السهله اللي كنفهموا بها شنو هي لونتي فراز، ملي تنقول باغ اكزومبل فيليسيتاسيون بور طون زيرو اون مات، فهنا كيبان ان كاين واحد النوع الاستهزاء اللي هو تضاد مع الواقع. بيان tu lui as donné 2 dirhams, quelle générosité. يا عطاتي 2 دراهم، يا لا كرمك.
فهنا بيان سور انت تطنز عليه. فملي كيكون عندنا هذاك النوع ديال الطنز، هذاك النوع ديال السخريه اللي هو جا من واحد التضاد، كتسمى لونتيفراز. سي دي جولي سي دي بروبر طوالا في دان غوا. هذه ماخوذه من اونتيغون. اونتيغون ملي قالت لا نوريس راني خرجت بالليل وتلاقيت مع واحد الشاب وتنبغيو هذه، قلت لها اياه مزيان تبارك الله عليك والله الا انت بنت مالك وخارجه بالليل. فكون فوفويي ملي كيكون عندنا واحد التضاد مع الواقع مع المعنى اللي خصو يتقال، كتسمى هذه اونتيفراز. هنا نعطيكم واحد لاستيوس صغير باش تعرفها في الريجيونال. لونتيفراز دائما 100% كيكون عندك فيها بوين ديكسكلاماسيون في الاخر باش تعقلوا عليها ان شاء الله بحول الله. بيان. فهنا كريكابيتولاتيف بالزربه، لوكسيمور جوج كلمات متضادين ومتلاصقين في الجمله، لونتيتاز جوج كلمات متضادين ولكن متفارقين في الجمله، لونتيفراز هي اللي كيكون فيها الاستهزاء، واحد التضاد مع المعنى اللي خصو يكون. لي فيغور دو رومبلاسمون دو سبستيتيوسيون هما الاستبدال، كنبدلوا كلمه بكلمه باش نخلقوا واحد المعنى معين. لا ميتونيمي هي ملي كنبدلوا المحتوى بالمحتوي. باغ اكزومبل الجمله المشهوره اللي كتلقاو سوغ انترنت، جو فو بوار ان فير، بغيت نشرب كاس. اون فيت انت راه ما بغيتيش تشرب الكاس، بغيت تشرب داكشي اللي وصل الكاس، اما عصير او الماء او القهوه، فكتقول لي شي كاس عافاك، يعني شي كاس هو عارف انك انت كتهضر على المحتوى ديالو، فهذه كتسمى ميتونيمي. توت لا ميزون دورمي اونكور، الدار كامل ناعسه. اون فيت راه ماشي الدار اللي ناعسه، راه الناس اللي لداخل هما اللي ناعسين. عوضنا المحتوى اللي هو السكان ديال الدار بالدار. هنا كما كتلاحظوا عندنا جوج لي فيغور دو ستيل في دقه واحده. عندنا لا ميتونيمي حيت عوضنا المحتوى بالمحتوي، وعندنا حتى لا بيرسونيفيكاسيون التشخيص، لان المنزل ما يمكنش ينعس. ملي قلنا توت لا ميزون دورمي خلقاتنا حتى بيرسونيفيكاسيون. فاللي عندكم هذا العام هذا اللي غتلاحظوه بزاف، انه فين ما كتكون عندكم لا ميتونيمي 99% ديال الحالات كتكون لاصقه معاها بيرسونيفيكاسيون. هنا درت لكم هذا الاكزامبل هذا قليل فاش يكون وفاش يحطوه. باغ اكزومبل il m'ont mis le fer en main، داروا لي الحديد في يدي هذه في لو ديرنيي جور. شنو بغى يعني بالحديد؟ بغى يعني بلي مينوت، باسكو لا ميتونيمي فيها بزاف ديال لي سو كلاس. اما كنعوضوا لو كونتوني بار لو كونتونون، اولا كنعوضوا لوبجي بار لا ماتيير. بحال دابا هنايا عوضنا لوبجي اللي هو لي مينوت بار لا ماتيير اللي هي الحديد. تنقولوا باغ اكزومبل واخونا تقدى حديده مزيانه، اون فيت ورا تقدى طوموبيل مزيانه، عوضنا لوبجي اللي هو الطوموبيل بالماده. اولا كنعوضوا لو ليفر بار لوتور، باغ اكزومبل تقول جي لو ان فيكتور هوغو، جي لو ان فيكتور هوغو يعني قريت رومون ديال فيكتور هوغو، عوضتي الروايه بالكاتب ديالها. اولا باغ اكزومبل كتقول الى بو لا مور، تنعوضوا لا كوز بار لا كونسيكونس. عوض ما تقول راه شرب السم تتقول راه شرب الموت. هادو كاملين ما عندكش، اللي عندك انت ان شاء الله بحول الله في الريجيونال هي هذه اللي كنعوضوا فيها المحتوى بالمحتوي. لا سينيكدوك كنعوضوا الكل بالجزء. سيدي محمد غيقولنا في الباطا ميرفي توت لي تيت ريسيتي لو كورون ا فوا اوت. كاع الريوسه كانوا كيعرضوا القران بصوت مرتفع. اون فيت راه ماشي الريوسه، راه لي زيليف. عودنا الشخص كامل اللي هو لي زيليف بعضو منه اللي هو الراس. الجمله الثانيه اي لي زيو مي فيكسي، والعينين حاضيني. اون فيت راه ماشي العينين اللي حاضين، وشنو راه البشر اللي حاضيه. عودنا البشر كامل بجزء منه اللي هو العينين. جمله واحده اخرى باغ نقول لك يا اوكين رو دون لا رue، ما كاين حتى شي رويضه في الطريق. شنو بغيت نني برويضه؟ بغيت نني بيان سور طوموبيل او لا دراجه او شي حاجه بحال هكا، فعوضت الكل بجزء. عقلوا على هذه. والاغلبيه ان شاء الله اللي عندكم في لي رومون انه كتكون عندها علاقه بالكائن البشري، كنعوضوا الكائن البشري بشي جزء منه. تقدروا تلقاو ديك واحد اخرين، مي ان شاء الله 80% ديال الحالات كتكون بحال هذه اللعيبه هذه. لا بيريفراز كنعوضوا كلمه بعباره، الكلمه والعباره بجوجهم تيكونوا في الجمله. عقلوا عليها. لا بيريفراز كتكون عندك كلمه زائد عباره تشرحها. بيان. ليكزامبل الاول في لاباطا ميرفي غيقولنا سيدي محمد نو ليزيون لو كوران لو ليفر ساكري دي ميزولمون. كنا كنقراو القران، الكتاب المقدس ديال لي ميزولمون. شنو هو الكتاب المقدس ديال لي ميزولمون؟ هو القران. فلو كوران تبعات هذه العباره اللي كتشرحها، اذا عندنا بيريفراز. هنا في اونتيغون كانت قالت لنا او طومبو او لينوبسيال او ديمور سوتيران. شنو هو لو طومبو؟ هو القبر. وشنو هي لا ديمور سوتيران؟ المسكن تحت الارضي، المسكن اللي تحت الارض غنسكنوا فيه هو القبر. فالقبر زائد عباره كتشرحوا هذه كتسمى بيريفراز. هذا اكزامبل ساهل اللي بالكم فيه. جو في الي ا مراكش لا فيل روج دي ماروك، المدينه الحمراء عارفينها هي مراكش. فملي كتكون عندك كلمه زائد عباره كتشرحها من وراها، هذه كتسمى لا بيريفراز. تري بيان. دونك ريكابيتوليتيف على هادشي اللي شفنا. لا ميتونيمي كنعوضوا كلمه بكلمه، كتكون بيناتهم علاقه المحتوى بالمحتوي. لا سينيكدوك كتكون بيناتهم علاقه الكل بالجزء. ولا بيريفراز كتكون كلمه زائد عباره كتشرحها. لي فيغور دانسيستونس نبدا بهم هما الاولين. لي فيغور دانسيستونس هما ديال التاكيد. عندكم لا ريبيتيسيون ولا نافور. باغ اكزومبل الجمله الاولى يقولنا لو كونداني في لو ديرني جور في الشابيتر 140 لا فول اي لا فول، وهو غادي يتعدم بزاف ديال البشر جاي يتفرج. فهنا هذه عندنا سيت اون ريبيتيسيون. ريبيتيسيون هي التكرار، ماشي شي حاجه اللي صعيبه.
la mort, j'en peux plus en échapper. الموت ما بقيتش نقد نهرب منه. فكون فوي انا لا ريبيتيسيون ديال كلمه لامور ريبيتيسيون ديال كلمه لافول ماشي شي حاجه اللي صعيبه تدوخكم. لانافور شنو هي لانافور؟ حتى هي سي اون ريبيتيسيون، غير اون ريبيتيسيون ملي كتجي عندنا في الراس ديال ثلاثه الجمل اولا جوج الجمل كتسمى اون انافور. بحال الشكل ديال لا كومباريزون ولا ميتافور، راه بجوجهم تشبيه، غير الا كان عندنا اوتي ديال التشبيه كتسمى كومباريزون، ما كانش اوتي كتسمى ميتافور. فهنا كذلك لانافور ولا ريبيتيسيون بجوجهم تكرار. الا كان عندنا تكرار عادي كتسمى ريبيتيسيون، كان عندنا تكرار في الراس ديال الجمل كتسمى انافور. refuser d'obéir, refuser de la faire, refuser de partir. Comme vous voyez, refuser جات في الراس ثلاثه الجمل تكرار، اذا انافور. La foule dansait, la foule chantait, la foule applaudissait. هذه سي اون انافور. داكوغ؟ اللي خصكم تعقلوا انه في الانافور ضروري هاد الجمل هادو خاص يكون فيهم فعل. ضروري الجمل خاص يكون فيهم فعل. الا كان عندك تكرار ديال شي كلمه في الراس ثلاثه الجمل ولكن ديك الجملات ما فيهمش فعل، ما كناخذوهاش على انها انافور. الصنف الثاني هما لي فيغور دومبليفيكاسيون، لي فيغور داتينيواسيون ديال التخفيف. عندكم لا ليتوت و لو فيميزم. لا ليتوت كتسمى لا دوبل نيغاسيون، كدير ضد ديال الضد باش تقول شي حاجه قليله ولكن انت من وراه كتعني شي حاجه كثيره. باغ اكزومبل شي تلميذ ذكي بزاف خرج لنا شي مساله صعيبه، عاود تقول واو il est super intelligent هذا التلميذ هذا، كتقول واو il n'est pas stupide cet élève، هذا التلميذ ليس غبيا. انت شنو بغيتي تعلم وراها؟ انه ذكي بزاف، فكدير الضد ديال الضد باش كتقول القليل ولكن انت كتعني الكثير. هذه هي لا ليتوت. وديما لا ليتوت كتكون فيها لا نيغاسيون، نو با نو بلو نو جامي. tu sais il n'est plus jeune mon père. خص تعرف الوالد ديالي راه ما بقاش صغير. شنو بغيت تعني بها؟ انا الوالد ديالك راه شرف. مي كنديروا الضد ديال الضد كتقول شي حاجه انت قليله ولكن من وراها كتعني الكثير. هذه هي لا ليتوت. عقلوا باش انت تعقل عليها انه كتكون فيها دائما لا نيغاسيون، ولكن ماشي فين ما تشوف لا نيغاسيون ديال لا ليتوت خاص يكون بيان سور هذا المعنى هذا. الا قلتي باغ اكزومبل جو نو بوا با دو تي ولا جو نو بوا با لو تي باردون، انا ما كنشربش اتاي، هذه راه ماشي لا ليتوت، هذه سي اون سامبل نيغاسيون صافي. لو فيميزم كنعوضوا كلمه بكلمه ولكن كنحاولوا اننا نقصوا من الحده ديال ديك الكلمه. اللي عندكم هذا العام هذا خذوها من عندي، اننا كنعوضوا كلمه الموت بكلمه اخرى كتنقص الحده ديالها. باغ اكزومبل تنقول اي سيتي تان صافي راه طفى، ما معنى راه طفى؟ راه مات. كريون شنو غيقول لنا؟ غيقول لنا اونتيغون ايمون دوغ مانتونون، بعد ما غيموتوا بجوج. شنو غيقول لنا دوغ مانتونون؟ هنا راهم ناعسين ولكن بغينا نبان انهم راهم صافي ديجا راهم ماتوا دابا. الى غوندو سون ديرنيي سوبير، صافي لقد اخرج نفسه الاخير. فهنا عوض ما نقول الي مور تنقول الى غوندو سون ديرنيي سوبير. الي باسي على لوتر موند، il nous a quitté. فملي كتقول شي عباره او شي كلمه اللي كتعوض بها الموت، سورتو هذا العام هذا تنقولوا كنعوضوا بها غير كلمه الموت، كتسمى لو فيميزم. لي فيغور دومبليفيكاسيون هما ديال التضخيم. الاولى عندكم هي ليبربول، هي صيغه مبالغه، سي اون اكزاجيراسيون. باغ اكزومبل جو مور دو فام، مت بالجوع. سيت فيديو اللي كندير لكم دابا ا دوري اون ايترنيتي، واه هذا الفيديو هذا داز بحال الابديه، يعني طويل بزاف. فكون فوي ملي كيكون عندنا عباره ديال التضخيم تنضخم في المعنى كان اكزاجيري كتسمى هذه ايبربول. ومن بين لي فيغور اوسي اللي كتحط بزاف في الريجونال ليبربول وسهله. لا غراداسيون هي التدريج او التدرج، كنبقى غادي وتنطلع في واحد المعنى اولا كنهبط. باغ اكزومبل chaque jour, chaque heure, chaque minute avait son idée. هذه من الشابيتر الاول ديال لو ديرنيي جور. chaque jour, chaque heure, chaque minute غادي وتنهبط في المعنى. بيان هذه كتسمى غراداسيون ديكرواسونت، كاينه كرواسون تصاعديه ديكرواسون تنازليه. اولا نقول باغ اكزومبل سيتي اون نوي سامبر تريست اي سينيستر. علاش زدت هذا ليكزومبل الثاني بحال هكا؟ غير باش نبين لكم انه لا غراداسيون ماشي بالضروره يكون باين داك المعنى ديال التصاعد وديال التنازل. بحال هنا ساعه، نهار، ساعه، دقيقه. الا كانت عندنا غير واحد الكلمه معينه وصبينا فوقها ثلاثه ديال لي زادجيكتيف او اربعه ديال لي زادجيكتيف باش نضخموا المعنى، فتا هي كتسمى اون غراداسيون. فعقلوا عليها لا غراداسيون سواء كتكون ظاهره بحال هكا سواء كتكون باطنه في المعنى، ان كنشدوا ثلاثه ديال لي زادجيكتيف وكاملين كنصبوهم على واحد المعنى معين. فهاد الكلمات بثلاثه كيصبوا على هاد الليله اللي دوزت. كانت واحد الليله مظلمه حزينه، وسينيستر كتعني شيء حزين ومظلم في دقه واحده. بيان لينوميراسيون هي التعداد، كنعدد اشياء معينه. لي شيان لي شا اي لو شوفو سون مي زانيمو بريفيري. الكلاب المشاش والاحصنه هما الحيوانات ديالي المفضله. باغ اكزومبل سيدي محمد كان قالنا دون لا بوط ا ميرفي il y avait كيعدد لينا شنو فيها. دي بول دو فير، دي زانون دو كويفر، ان مينيسكول كادنا، بلا بلا بلا، فيها مسامر، فيها غلايق، فيها تخربيق.
فملي كدير تعداد اما ديال اشياء اولا ديال حركات باغفوا تيكونوا حتى حركات. باغ اكزومبل نقول نسيت ما درتها لكم les élèves certains élèves suivaient la leçon, d'autres écrivaient et d'autres parlaient entre eux. فهنا كنعدد الحركات اللي كيديروا التلاميذ اولا لي زاكسيون اللي كيديروا التلاميذ في القسم. بيان ندير لكم التطبيق ديال هادشي كامل دابا اللي شفنا في القصص بثلاثه. لا بوط ا ميرفاي. بيان لي دو حايك اون سورجي دو لا فول. شكون هما لي دو حايك؟ هما لاله عائشه ولا لاله زبيده كانوا غاديين لابسين الحايك فاش كانوا غاديين لسيدي علي بوغال. عاود ما يقولنا لي دو فام خرجوا من لا فول من الزحام قال لك لي دو حايك اون سورجي دو لا فول. هذا اين فيغور دو ستيل سي اون ميتونيمي. عوضنا المحتوى بالمحتوي. عوض ما يقول لك المحتوى شنو هما العيالات وبما انهم هما كيكونوا مغلفين في هذاك الحايك فالحايك هو المحتوي ديالهم والعيالات هما المحتوى. فدونك هذه سي اون ميتونيمي. Je me glissais hors de cet SM de femme pour aller caresser un gros bateau étalé de tout son long contre le mur. فهنا فين كعندنا لا فيغور دو ستيل سيت اس ام دو فام. اي باش نبين لكم هنا ان لا ميتافور تكون بارفوا صعيبه بزاف ولكن الا كانت في هذه الصعوبيه دي ما كيحطوهاش في الريجيون راكم على يقين. اس ام هي مجموعه ديال النحل. فملي قال لك سيت اس ام دو فام بحال شبه هذاك التجمع ديال لي فام اللي كيهضروا وتيزويو بحال داك الرنين اولا داك الصوت اللي كيدير النحل. بيان فدونك هذه سيت اون ميتافور. Mon père il est vrai parlait peu et priait beaucoup mais ma mère parlait trop et ne priait pas assez. Parlait peu et priait beaucoup هنا c'est une antithèse. عندنا جوج كلمات متضادين ومتباعدين peu مع beaucoup. وهنا عندك عندنا antithèse trop مع assez. الاب ديالي كيهضر شويه وكيصلي بزاف والام ديالي كتهضر بزاف وكتصلي شويه. Une des femmes me descendit sous son bras comme un paquet. يعني بلا ما نفهم une fois كلقاكم يعني c'est une comparaison. Je vais, me dit-elle, te donner à manger, tu dois mourir de faim. Allez, c'est une hyperbole, صيغة مبالغة راك كتموت بالجوع. Les objets ne me reconnaissaient plus, ils me posaient un visage hostile. Les objets de la boîte à merveilles مابقاوش كيعرفوني ولا كيشوفوا بيا بواحد الوجه عدائي او عدواني. اللي نقول لكم هنا ان السوس ولا نصيحه انه فين ما كيتحط لكم شي جمله عندها علاقه بلي زوبجي ديال لا بوط ا ميرفي اغلبيه الاحيان كتكون عندك لا فيغور دو ستيل هي لا بيرسونيفيكاسيون. لان سيدي محمد كيشوف هذوك لي زوبجي ديال لا بوط ا ميرفي على شكل اشخاص على شكل كائنات حيه. فملي قالك لي زوبجي ما عرفونيش وكانوا كيشوفوا بيا بواحد الوجه اوستيل هذه سي اون بيرسونيفيكاسيون. Elle refusa poliment, déclara que cet été était déjà un véritable printemps. شبهت لو تي بواحد لو برانطون بفصل الربيع تالمون انها دارت فيه كاع الانواع ديال الربيع اللي كان زعما النعناع والشيبه والزعتر والتخربيق كامل. Des torrents de larmes lui inondèrent le visage. انهار ديال الدموع خرجوا لها من عينيها. فهنا بيان سور سي اون صيغه مبالغه سي اون هيبربول. J'étais fier d'habiter sous le même toit que la شوافة. كنت فخور اني ساكن تحت نفس السقف ديال الشوافة. شو بغي يعني ساكن تحت نفس السقف؟ يعني ساكن في نفس الدار. عوضنا الدار كاملة بجزء منها اللي هو السقف. دونك هذه سي اون synecdoque. Je me levais de bonne heure pour aller au MSID, école coranique située à 2 pas de la maison. Pour aller au MSID, école coranique. شنو هو المسيد؟ هو المدرسة القرآنية. قلنا ملي كتكون عندك كلمة تبعها عبارة كتشرحها اش كتسمى هذه؟ périphrase. Les lendemains de ces fêtes étaient des jours mornes, plus tristes et plus gris que les jours ordinaires. هذه c'est une ما غتبانش لكم لان ما مولفيناش بزاف c'est une comparaison. استعملنا فيها l'outil plus que. Voilà, plus triste et plus gris que les jours ordinaires. Bien. Je sanglotais à fondre l'âme. يعني كنت كنبكي وتنشهق لواحد الدرجة كنقطع الروح. هذه c'est une hyperbole. Son brasero entama timidement sa chanson. يعني المجمر ملي سخن وبدا كيطقطق يعني قال لك بدا الاغنيه ديالو وكان المجمر كيغني يعني هذه سي اون بيرسونيفيكاسيون. ما سوليتود نو دات با ديار. الوحده ديالي ما كترجعش للبارح. شنو بغي يعني بها؟ انا الوحده ديالي كترجع لاعوام واعوام. قلنا فاش كنديروا لا نيغاسيون نو با تنقولوا القليل ولكن كنعنيو الكثير اش كتسمى هذه سي اون ليتوت. Ma mémoire était une cire fraîche et les moindres événements s'y gravaient en images ineffaçables. الذاكره ديالي كانت بحال كولا ديال الشمع. فهنا شبهنا الذاكره بكره الشمع ولكن بلا ما يستعمل اوتي دو كومباريزون يعني سي اون ميتافور. بيان هادو بعض الامثله من لا بوط ا ميرفاي. ندوزو الامثله من اونتيغون. جي لو موفي رول اي توا تو لو بون. هذه سي اون انتيتيز. كلمه موفي مع كلمه بون كونترير. اون ديري دي شيان كي ليش تو سكيل تروف. يا تقول غير شي كلاب اللي كيلحسوا اي حاجه كيلقاوها. هنا كما قلت لكم ردوا البال اون ديري سي ان اوتي دو كومباريزون وكتحط بزاف في الريجيونال.
فهذه اين فيغور دو ستيل سي اون كومباريزون. شبهنا هذوك اللي كنتكتب لهم اونتيغون الكرايون والرباعه ديالو لي غاردو هذوك بكلاب باستعمال اون ديغي. Il se lève tranquille comme un ouvrier, blabla. Il y a dit que c'est une comparaison avec comme. Tu as toute la vie devant toi. Tu as ce trésor, toi encore. عندك الحياة كاملة قدامك. عندك هذاك الكنز. شنو هو الكنز؟ اللي هو انت في حد ذاتك. فهنا شبات اونتيغون الحياة ديالها بكنز. Donc c'est une métaphore. Tout c'est ce qu'elle a fait. هنا عندنا دوبل فيغور دو ستيل اللي قلت لكم قبيله ديما تيكونوا مع بعضياتهم. اولا ماشي تاب اللي عارفه، الناس اللي في وسط التاب هما اللي عارفين، فعوضنا لو كونتوني بلو كونتوني، المحتوى بالمحتوي. دونك سي اون ميتونيمي، زياده على ان تاب مدينه ما يمكنش تعرف المعرفه عندها علاقه بالانسان، يعني خاصيه انسانيه، فهذه فيها ميتونيمي بلس بيرسونيفيكاسيون. كرايون غيقول لأونتيغون il faut pourtant qu'il y en ait qui mène la barque. ضروري خص شي واحد اللي يجي يسوق السفينه. اي سفينه كيهضر عليها كرايون هنا؟ كيهضر على المدينه ديال تاب، يعني خص شي واحد اللي خصو يجي يشد الحكم ويشد زمام الامور. فهنا شبه تاب بلا بارك بالسفينه، يعني سي اون ميتافور. سي بون ان جاردان كي نو بونس با انكور aux hommes. يا ما اجمل هاد الجردة اللي مازال ما كتفكرش في البشر. ان جاردان نو بو با بونسي، دونك سي اون بيرسونيفيكاسيون. جي غليسي دون لا كومباني سون كيل سون لابيرسواف. تسللت في لا كومباني بلا ما ترد ليا البال. لا كومباني جماد ما يمكنش ترد البال، دونك سي اون personnification. Tu penses que toute la ville hurlante contre toi c'est assez, donc toute la ville hurlante contre toi. عندنا هنايا hyperbole صيغه مبالغه. اولا مدينه كامله كتصرخ. ثانيا عندنا ميتونيمي لان المدينه ماشي المدينه اللي كتصرخ ولكن الناس اللي وسطها. وثالثا عندنا بيرسونيفيكاسيون لان المدينه ما يمكنش تصرخ. فكون فوي جمله عندك فيها ثلاثه ديال لي فيغور دو ستيل. بيان ملي كتكون جمله بحال كتيكون فيها بزاف ديال لي فيغور سي في دقه واحده كيعطيكم لو شوا في الريجيون، يعني غير تهناو. ما غيعطيكش جمله فيها ثلاثه ديال فيغور ستيل وغيقول لك نيشان جاوب. ملي غيعطيك ثلاثه فيغور ستيل غيعطيك لو شوا تختار ما بين دوك ثلاثه في ثلاثه الاختيارات. اوبلي لا ايمون، اوبلي لا مون بتي. هذه سي اون اوبلي لا تكرار جا في الراس الجمله، دونك سي اون انافور. Ce dieu géant qui m'ont levé dans ses bras et me sauvait des monstres et des ombres, c'était toi. هنا ايمون تيهضر مع با، قال لي سو ديو جيون داك الاله الضخم اللي كان كيعتقني من الوحوش الشريره من هذه هو انت. فهنا شبه كريون بان ديو جيون. فبريميرمون سي اون ميتافور اي دوزيامون سي اون هيبربول. فاش كتكون عندك ميتافور و هيبربول في دقه واحده كتسمى ميتافور هيبربوليك. بيان. Antigone ne peut plus vivre, Antigone nous a quittés tous. Antigone ne peut plus vivre. هذه اين فيغور ستيل، يعني اونتيغون راها غتموت 100%. هو عارف ان اونتيغون غتموت. فقلنا ملي كتكون ديك لا نيغاسيون تنقولوا القليل وحنا كنعنيو الكثير كتسمى ليتوت. فهاد الاولى فيها ليتوت. اونتيغون نوزا كيتي توس. اونتيغون نوزا كيتي توس يعني اونتيغون صافي راها رحلات، بمعنى رحلات يعني راها ماتت. فهذه حتى هي سي اون فيغور دو ستيل. شنو هي؟ سي ان اوفيميزم. قلت لكم فاش نعوضوا كلمه الموت بكلمه واحده اخرى. تري بيان. اونتيغون سي اون انافور. Mon frère aujourd'hui a terminé sa chasse. الاخ ديالي بوينس اليوم انهى صيده. من انهى صيده يعني صافي راه مات. هذه حطوا لهم في ريجيونال وكانوا عطاوهم الاختيارات بالحق. ومن بين الاختيارات كانت اوفيميزم. دونك هذه ان فيغور دو ستيل عوضنا كلمه الموت بكلمه واحده اخرى باش نقصوا من الحده ديالها. سي ان اوفيميزم. كريون il est sorti comme un fou. il هو aimant. هذا بيان سور تشبيه comparaison. Maintenant tout est déjà rose jaune vert, c'est devenu une carte postale. هذه c'est une métaphore. شبهات لا كومباني بكارت بوستال. الو ما فيي بون بوم روج. هنا اونتيغون شبهات لا نوريس ديالها بتفيفيحه، قالت لها جا تفيفيحتي. فهنايا سي اون ميتافور انها شبهات لا نوريس بون بوم بلا ما تستعمل اداه ديال التشبيه. اي il y aura les gardes avec leur regard de bœuf. حتى هذه سي اون ميتافور شبهات لي غارد بدي بوف عن طريق ديك النظرات ديالهم بلا ما تستعمل اداه ديال التشبيه. لا في سي ان ليفر كون نيم. ما قالش لا في سي كوم ان ليفر كون نيم. نيشان نشبه الحياه بكتاب. La vie, c'est un livre qu'on aime, un enfant qui joue à vos pieds, un outil qu'on tient bien dans sa main. فهذه c'est une métaphore, هذه c'est une métaphore, وهذه c'est une métaphore. كاملين شبه فيهم الحياة بشي مسألة معينة. الحياة تشبهها بكتاب، من بعد تشبهها بطفل، ومن بعد تشبهها بأداة. ملي كتكون عندك ميتافور تبعها ميتافور كتسمى ميتافور فيلي. ما هذه ما عندكش في الريجيون إن شاء الله. Tu as choisi la vie et moi la mort. هنا أونتيغون قالت الاسمان. هذه بيان سور باينة c'est une antithèse تضاد. كلمة لا في مع كلمة لا مور، جوج كلمات متضادين ومتفارقين. Bien, جمل من le dernier jour d'un condamné. J'en suis resté navré, glacé, anéanti. عقلوا ملي كتكون عندك هاد الستيل ديال الجمله ديال جوج ديال لي فيرغول وثلاثه الكلمات ديما خذها ريفلكس ان اغلبيه الاحيان كتكون اون غراداسيون. فهذه سي اون غراداسيون غادي وكيطلع في المعنى.
Oups, pardon. Voilà que 2 ou 3 portes basses vomir presque en même temps, blablabla. 3 البيبان تقياو لينا واحد المجموعه ديال الاشخاص، فالباب ما كيتقياش. دونك هذه سي اون بيرسونيفيكاسيون. لا بلاس اي لا لوريبل بوبل كي ابوا، الشعب اللي كينبح. الشعب اللي كينبح هذا تشبيه، شبهنا الشعب بكلاب. دونك سي اون métaphore. Il va bien, a dit une femme. Cet atroce éloge m'a donné du courage. Atroce éloge. éloge هو تكريم، تعظيم. و atroce هي مؤلم. هذا التعظيم ولا هذا التكريم المؤلم عطاني شويه الشجاعه. فقلنا ملي كيكونوا عندنا جوج كلمات متضادين في المعنى ومتلاصقين كتسمى اوكسيمور. une horrible, une sanglante, une implacable idée. فقلت لكم ملي كتكون عندكم هذا الستيل الجمله وغاديين كنطلعوا فبيان سور سي اون غراداسيون. je laisse une mère, je laisse une femme, je laisse un enfant. عندك اولا je laisse يعني c'est une anaphore. deuxièmement قال لك une mère, شويه une femme, شويه un enfant. c'est une gradation غادي وتيهبط. très bien. c'était le bourreau, le valet de la guillotine. شكون هو لو بوغو؟ هو خادم المقصله. فهنا كلمه زائد الشرح ديالها. اش كنقولنا هذه شنو هي؟ c'est une périphrase. Vous serez seul dans votre loge comme le roi. Comparaison, voilà, quand je vis les 5 cordons, les galériens se ruaient vers moi avec des paroles d'une infernale cordialité. الكوردياليتي هو الاحترام، وانفرنال هي جهنمي، شي حاجه اللي خايبه. احترام جهنمي، هذه ان فيغور دو ستيل اوكسيمور. مي جو بونس بحال هذا النوع ديال لي فيغور دو ستيل اللي صعاب لهاد الدرجه ما يتحطوش، كيحطوا ديما دي فيغور دو ستيل ساهلين، اما صيغه مبالغه اما غراداسيون بحال هذه باينه شي حاجه هكا. تو بيسيت ressemblait non. Elle est toujours là, cette pensée infernale, seule et jalouse. هذيك الفكرة وحيدة وغيورة كتغار عليا. فبيان سور هنا c'est une personnification. تو بيسيت ressemblait rire. تو بيسيت rier. درت لكم بالعين الجمل متابعين باش تردوا البال. تو بيسيت ressemblait rire c'est une comparaison. علاش؟ لأن عندك لوتي سامبلي، وشحال من واحد ما كانش غيرد ليه البال كنت حطيت لكم في الريجونال. ففيت اتونسيون، قلت لكم سامبلي ressemblait و اون ديغي من بين لي زوتي دو كومباريزون اللي كنستعملوا. دونك هذه c'est une comparaison. الا قلت الجمله تو بيسات غيي غيولي فيها جوج الحوايج. ماشي بيسات خلي كضحك، السجناء اللي وسط بيسات عوضنا المحتوى بالمحتوى بحال قلنا توت لا ميزون دورمي. دونك سي اون ميتونيمي بلس بيسات ما يمكنش تضحك، يعني ميتونيمي بلس بيرسونيفيكاسيون. هادو راك ديما تيكونوا ملاصقين. جيتي ليبر مانتونون جو سوي كابتيف. كنت حرا انا اصبحت اسيرا. ليبر مع كابتيف متضادين، جوج كلمات متضادين ومتباعدين. دونك سي اون انتيتيز. J'ai peut-être tort de le repousser ainsi. C'est lui qui est bon et moi qui suis mauvais. Bon مع mauvais, je كلمات متضادين ومتفارقين, donc c'est antithèse. Ce journal ne sera peut-être pas inutile. Le journal اللي كيكتب لنا لو كونداني اللي قال لك هو داك لو جورنال باغي يحيد به الاعدام كاع. شنو قال لك؟ هذا الجورنال اللي كنكتب ما غيكونش غير مفيد. الضد ديال الضد شنو بغى يعني به؟ انه غيكون جد مفيد، لان من خلاله هو غيحاول انه كاع يوجه ميساج لي ريسبونسابل يحيدوا الاعدام. فقلنا ملي كنديروا الضد ديال الضد باستعمال لا نيغاسيون كتسمى لا ليتود. دونك هذه سي اون ليتود. au lieu de remède il lui redonnait du poison. عوض ما يعطيه العلاج عطاه السم. فهذه سي اون انتيتيز، كلمه remède مع كلمه poison. chapeau bas crier 1000 bouches à la fois. crier 1000 bouches à la fois هذه une figure de style en même temps hyperbole en même temps c'est une synecdoque. عودنا الكل باش عوض ما يقول crier 1000 personnes كيغوتوا 1000 شخص في دقه واحده، قال لك 1000 بوش، عودنا الشخص كامل بالفم بالافواه ديالهم اولا فوالا بالفم ديالهم. بيان. chapeau bas crier 1000 bouches à la fois. donc هذه c'est une synecdoque. très bien. j'espère انه تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا. ما تنساوش انكم تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. اللي عنده شي سؤال في شي فيغور دو ستيل او اللي عنده شي حاجه خاصه او اللي حكى راه قالنا الاستاذ هادي او لا راه شفت شي شرح بحال هكا يحط لي في لي كومونتير ان شاء الله بحول الله وراه نجاوب ونقول لي شنو هي الحيتيات وشنو هما لي سبيسيفيكاسيون اللي عندهم علاقه بهذيك المساله اللي شافوها. دونك سور سو جو فو ليس في امان الله. تهلاو في راسكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.